السلام عليكم متابعات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا في تمام الصحة والعافية نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، ومرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. ونبداو بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المهم الحبايب ديالي نبداو الفيديو ديالنا، ومرحبا بالناس الجداد، ومرحبا بالناس اللي كيتزادوا معايا كل نهار، مرحبا بالوجوه الزوينة. صراحة كتفرحوني وكتزيدوا لي واحد النوع من الشجاعة انني نكمل وانني نزيد، وكتزيدوني طاقة انني ان شاء الله يا ربي نكمل في هذا الطريق. شكرا لكم بزاف والله يجازيكم بألف خير. المهم الحبايب ديالي كعادتنا الفيديوهات ديالنا البسيطة المتواضعة كنشارك معاكم ديك الشيء اللي كنعمل في النهار ديالي، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى انكم تقبلوا عليا، وانا اصلا عارفه المتابعات ديالي قابلين عليا بالبساطة ديالي وبالتواضع ديالي، والحمد لله. هادشي المهم، هادشي اللي متوفر، هادشي اللي كاين كنتقاسموا معاكم الحبايب ديالي، ونتمنى من الله انكم تقبلوا عليا. وشكرا لكم بزاف على التشجيع ديالكم وعلى الدعم ديالكم واللي يخليكم عليا. المهم الحبايب ديالي هاد النهار وجدت واحد الشهيوه، حنا بدينا كنمهدوا رمضان، الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي يا الحبيب، وان شاء الله يا ربي يلحقنا به لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. وش غنقول لكم البنات، صراحة بدات الريحة د رمضان كتوصل، يعني تبارك الله ما شاء الله، لا كتخرج من الزنقة كتشوف تبارك الله كل شيء مواجد، العطور د رمضان ما شاء الله، القوام د رمضان، الشباكيه، التمر، خلاص الدنيا تبارك الله مهرقه مهرقه. وكنظن حتى في اي مدينة غيكون نفس الشيء هنايا تبارك الله الريحة د رمضان، زعما ماشي دابا عاد بدات، يعني تقريبا شي 15 يوم ما شاء الله الريحة د رمضان تبارك الله مجاهدة ما شاء الله. ايوا الحمد لله. المهم البنات هاد النهار قلت غنعمل واحد القنينطات بلا dinde والشعريه الصينية، وقلت نشارككم معكم البنات. ايوا صافي البنات، المهم عملت واحد بصيله متوسطه، واحد الفليفله، وشحرتهم مزيان البنات، ومن بعد زديت عليهم واحد ربيع د الكفتة د la dinde. المهم شحرتهم صراحة طاحوا مزيان في المقيله صافي البنات. من بعد زدت عليهم شوية د الزيت، شوية د القزبر، والمعدنوس مخلطين، زديت عليهم البنات شوية د التحميره والخرقوم وسكينجبير والابزار وواحد الطويمه. المهم البنات خليتهم صراحة تشحروا مزيان، جبت واحد مربع ديك الشعرية الصينية عملته يتسلق. المهم صافي البنات من بعد ما تسلق قطعته وزديته على ديك الترميله. من بعد ما طابت صافي دخلتهم بعطيتهم مزيان البنات، يعني لبنتهم مزيان بديك المعلقة كما كتشوفوا معايا الفيديو. صراحة كيجيو مزيونين والله العظيم، كيجيو البنات المذاق ما عندي ما نقول لكم، يا سلام. وصراحة شهيوه يعني في المتناول اي واحد يقدر يعملها، مع احنا مقبلين على رمضان، يعني شهيوه في المتناول الجميع، توجدها تنزل على طبيله رمضان ديالك. نتوما عارفين يعني طبيله رمضان كتحتاج المملحات، المعسلات، الحلويات، المهم يعني من كل فن طرب. وعرفتوا البنات والله العظيم نقول لكم واحد الحاجة، انا العام اللي فات كنت عامله واحد المشروع غير من الدار ديالي، والله كنت عامله هادشي د المملحات، هادشي ديك شي المعسلات، وكنت كنخدم مايده غير من الدار. والراجل ديالي كان كينزلهم من عشية، يعني حتى كتوصل ديك العصر عاد كان كينزلهم، بحكم انا هنا ساكنة على الشارع. والله الا كان تبارك الله كان يعني عليهم واحد الاقبال كبير. ايه والحمد لله. صراحة دابا جبرتوني كنفكر واش نعمل، يعني نعملها واش ما نعملهاش، والله العظيم كنفكر. كنقول للراجل ديالي يمكن نعملها عاوتاني، كنبقى كنفكر كنقول ما نعرف، يقدر ما نقدرش نوفق ما بين يعني الطويبله وهاد والفيديوهات القناة وما عرفت. المهم البنات قولوا لي في الكومونتيرات واش نزعم ولا ما نزعمش. المهم البنات هنايا صراحة من بعد ما وجدت يعني وجدت ديك التعميره، بديت كنعمرها في ديك، بديت كنعمرها بنات في ديك الورقة يعني كنجيبها من الشارع مخدومة كما قلت لكم البنات. دابا تبارك الله يعني كلشي متوفر، يعني تقول اصلا سبحان الله تقول رمضان. اي والله يدخلوا لنا بالصحة والسلامة البنات. المهم البنات الصراحة انا ما كنطولش عليكم في الفيديوهات ديالي، كنعملهم قصارين باش يعني الانسان ما يملش وهو كيتفرج. كنتمنى منكم الدعم البنات، وشي j'aime وشي commentaire البنات مزيون بحالكم، ومشاركة في القناة ولا لا يخطيكم. انا صراحة ما نملش صراحة، دائما غنبقى كنطلبكم على j'aime و partage ومشاركة في القناة. وشكرا لكم البنات، الله يفرحكم كاملين يا ربي يا الحبيب. اللي كتمنى شي حاجة في هاد الايام العواشر يا ربي يا الحبيب تلحق بيها، ويا ربي يا الحبيب تفرحكم جميعا البنات وتفرحني حتى انا بداكشي اللي كنتمنى. المهم البنات قبلوا عليا وقبلوا على الفيديوهات ديالي المتواضعة. المهم هنا البنات انا خدامه في ديك القنينطات كنجمعهم. ايوا صافي البنات، صراحة كنشارك معكم داكشي متواضع. انا عارفه يعني انا اصلا متاكدة تقبلوا عليا، حيت اصلا حنا كاملين بنات الشعب وكاملين هيدا عاملين يعني الحياة ديالنا هي هذه. وان شاء الله يا ربي شوية بشوية وان شاء الله نزيدوا القدام بهاد القناة ونعملوا حاجات زوينين، والله يسهل لنا يا ربي يا الحبيب، الله يوفقنا يا ربي يا الحبيب. والمهم البنات صراحة كنشكركم وحده بوحده، وبنات اللي صراحة كيشجعوني والله العظيم، زعما قسما بالله كتعطيوني واحد الطاقة ما تصوروهاش، واخا غير تعليق بسيط كيفرحني من قلبي والله العظيم. ولا اللي خطيكم شكرا بزاف للي خطيكم عليا. والمهم البنات صراحة هنا كيتسالى الفيديو ديالي، وكنقول لكم اللي خطيكم، وحتى نتوما الله يسهل عليكم الله يفرحكم. وزيدوا شجعوني البنات، زيدوا شجعوني، انا باقا مستريسيه وباقا كنضرب وكنخطا. المهم البنات احنا ماشيين الحمد لله، الله يسهل علينا يا ربي. باقي اللسان باقي ما تطلق، باقي البنات اللسان ما تطلقش مزيان. ايوا المهم الحمد لله الحمد لله البنات. المهم انا عارفه قابلين عليا كيف ما انا عارفه متاكدة، حيت كي صراحة كيجيوني ميساجات كيقولوا لي ماشي مشكل حنا قابلين عليك كيف ما انتينا. المهم البنات اللي خدتكم عليا الصراحة. المهم البنات انا باقا مع هنايا مع هاد القنينطات لويه مدلوي لويه مدلوي. المهم البنات هنا ساليتهم ايوا طيبتهم، وهنا كنوريهم لكم البنات صراحة والله الا جاو مزيونين، جاو حريورين وتقرميشه يا سلام. وهنا بنات ذقتهم معاكم وتبننت صراحة، ما كرهتش يا بنات نتوما تذوقوهم، ولكن الغالب الله والله ما كرهتكم حتى نتوما تذوقوهم. ايوا المهم البنات هنا كيتسالى الفيديو ديالي، وكنقول لكم شكرا لكم بزاف وهي اللي خطيكم عليا، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي في شي فيديو واحد اخر.